هذه السيول اليوم في العاصمة صنعاء، سيول جارفة وسيول كبيرة. الكثير من السيارات توقفت وتعطلت عن الحركة، ومنها من يمشي ومنها من يتعطل ومنها من ينتظر. هذا هو جزء لا يتجزأ من السيول الجارفة التي كانت في الشعوب وحول الشعوب، ولكن هنا في الحصبة خفيفة نوعا ما. وين نطلع؟ وهذه السيارة معطلة هنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. انت مسافر